Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعينها باللي دحان دوعيلكم دحان حاديركم ملع علم ذلهم سماعتنا سلامنا أخذكم يكون زي مايكروفون ميديا يون مايكروفون ميديا حدش زغنكم كعامن قاعد احنا مساخم لنا كل شيء عمد مزدي نازويت سفنا أكال كوينكم كتكتسلو سبسكرايب زي جوركم سبسكرايب جورو لايكن شيرن غيركم نخج مروون بخورن عندكم سماعتنا كابزا هذا سي سكند جميركم لايك غيركم جمرو كل شيء دقاقيمنا زاريمنا لسلو زغنا أي نسفعون زي نولنا بأركز ብዙሕ ሰብ ተፈላለየ ቦታታት በዓልትና እውን እናሓትት ነርና ያ ንበዓልትና ተፈላለየ ሰብ ስልጣን እውን ግን ንምንታይ እዩ እንታይ እናበርኩም ኢኹም እናደወልኩም እናፀሓፍኩም እና ብዙሕ ነገር ተሓቱና ዝነበርኩም ዝህዝውን ዘለኹም ንምንታይ TDF ግብረ መልሲ ዘይህብ እናተወቕዐን ሃሎ ፀረ ድሮን ኣለዎ ዶ ይበልኩምን ፀረ ድሮን እንተልይዎ ኣዳዛ የውቃዕ ወቂዑ ዘየውርደን خمسين ناتوقع أن من تحيس قزبل ذلو زي جبر اللو تحيز جبر اللو TDF نقولكم تحطنا نيركم يخم مكان نسخاتكم يقرأنا أتوم نايبل سجن نون زي قريم وميزلو شعني قوم انتهي كم زجور ذلو توسعني ما تعرفش أنا من تهي كم زي وقع هنقرأكم هنا ما عاد كم زي وقع وين هنقرأكم هنا زي بدم برجع زي إذا نقرأكم جنك زي نأهاتكم ترى حنتي كنا نعبي أحمد ونجني عوزل أيو تعيز حسوز اللو TDF نتاعي يوم زجور زلو مسنا إرترا سراويت كوينو من تاعي يوم حسوز اللو مس فانو كوينو مس أولا كوينو مس السودان كوينو تعيز جبر زلو زي عبي جنك زلوهم تو مرج أنت يتخيل إن هاللوون مرج أولو قرج أولو ناي حاسة يو ناي شربا يو ناي زعمزع دلهم دولبو جن عبي أحمد ياو زيرو هذه نحمش تعمل تمريض يو فدا خامس على أهم قلم كونم تمريض أنت كونه سيبكا تمريض أي لوج أورويرو أبسلتان كم سنة من مز ترطر يلن سنة هيو تمنع عالم لها محبرة سوون تاي أنا أفريقيا مغنجارم دحرت مريض أي لو تمريض يو ياو إحنا أنت أتين نايلون كا إننا يعلم سرح إنه هو ميو زي أمريكان نورو اللي زلنا من تاي كم زحاسون تاي كم زجورو كل النجار نرينا نمنتاي زتكم نجار كوينيتر يوم من إثيوبيا بداي مريج عزب بحال نجار كم زي تخايدة زفلتيو جنك هزتوان نار استنا تأيون زنيه نمنتا أيو TDF جبر ملس زيهف ما أزيو TDF معراب تجراي زخيد ما أزيو خجمبر تخوينو زجمرو زي بالجن نحنا انت راح انت يكون ناس تمسألاتنا وناك عني عوام يزولو بزوح نقر فتينا بدن بقيركم تسمعيكم مني ها نزيديو هتوليكم نزيديو زوما بلسقنا خمزي زقورو زنورو نزيديو تم كرا باندتا تقراي وزي صحافو زي تزارو توهيلم ديومكم زي زقورو زنورو هتوليكم فزي نزن زغط صلاحات ارت دقيقاتات مساي صانيحكم هنياتم بزوح حساب سلازي حتى زولو كنزارو ولو سلازو وسنكو أمسيلكم زنخو زو السنة زي توسنة والسنة BTDF مشتر النوص أخو هنا يكون مشتر ينوص ناناي سراويتنا جن اتو زلو كفلت زلو فتاون صلاة انكفولت زلو جن نواخاتم كنبلينا بلسقنا انتا ايتعبي فرحاتو نيرو ويكا عم خخون صبايو زنبرا هذي أب دو جنبار عفر كباب زلو أتويلو خندي لعلن تحتني دينير إيو ويا زين عوات خمس جيرم تنمسيسهم خمس جيرم تبتينهم قال ملنا مبال كم جيركا تقروي وقع وده تبليها من مكان تكون زيناي مجمريان تزيك ونون أو درج جزم بهاي لسلاسة جزم باندات اللويم ماس يوم قاتلوها عم تكانات يوم ثم باندا زخونهم ما تكانات لكم تلخو وراسات يوم مالتي يكون أفتو زبون بتعميم تشكنو أفتو زفلتوه أفتو قرويتهم أفتو صدرهم كيدوم يمزقوت النيرم بدرج جزء مليشانا تبهال نايسرناي هزونكم يزقبر ذلو فاتينا من نيرم جبر ملس خو يوم تتبهالة تم TDF منم جبر ملس تفتحت اللي دفي أنت مسمسة زقبر واقع خازع السفع عزفكا زجلو جاليها تمريسو بدهري مجلس يلا زربا يلا خمزي يلا تركم كأوغ درون أبنتشو
موزن أرانشن قلن سعينات تخيل زنبرت كيدو وقع نيرو نسان توقع عيابا كهزي قبر ملسخو يوم يلتسم بنيرو أبي أحمد تم مجلس أو سيخاطر كم سروحهم يسرحوا ناتزاتيو منقست ناتملسة كابن تبتينو زنبرة توكلت هزبي أمسيخا كل نجر زنبرة من أي مثلين يم محدار أوريدكا كل نجر متعرّاي ناي سرح زلو درنا زوق عزلو حدوغوس تسمع لنا كم زجري وقعنا اللي أبرس تميتنا أبرس عصوانا كل نجر عصي هذي بانك ندهرك كل يوم باجي ندهرك كل يوم قال انت غير يوم اسكو جمرو يوم يو نخجمر أبي أحمد عاوزين هاللخو يتوقع نخجمر ليت نديرو يو تواقيو خشنف ويقلم لا يكونن مخنيات كخونو يدليت نديرو تمريج آخر قارت مخنيات غيرو ياو طورنت جميرو من يميلو BTDF نعلم الأخرى محبرة سب تزاريبو تطون مبال توانا ذات حساسبو قلنا عبي أحمد TDF سنتا أيزني هو إذا صوار زيات إيو بزه نقرت عاتقايا قلز بحال عد عتقوا أيو بعل عدقا بدلالات جيرام زيات عاتقايا صورورن هو أيو درونات انتيك أريان نو أيان كلمة لسلز بحال إذي عبي أحمد رقص أنيانا مخاني دلالو انتا عينت صار درون يممسيهم نايمان درون دنو أميين تنادي دم مسيهم دخورون اليوم كريئو نسو شيء سبيموت عسرت شيء سبيموت أي جدون طرح نسو انتهي كم زول نمفلات سلزي كعلة كاب تقرأ زوج توم بعدهات بملهم تصراريكم ندي سوا سلز تباررو انتهي يزني هو بدي سوا أما تقرأ انتهي أمزح حسو زلوا مس إرترا خوينهم انتهي أمزح حسو زلوا أما غلي ذاتي اللو أبا سمراي ذاتي اللو أبا سودان كارتوم ذاتي اللو هزبي الراخب اللو انت أيام زحاسو زلو نمنتاي أمكم زي يقورز بحال جنك سلزن أورو عبي أحمد مالتيو دقاقيمو تدرونات فتينو سوخ نمنتاي سراويتنا سوخيلو عدك زي بلو خوينو ديو كالا خال سلزي يخل ديو نمنتايو إلنا نسخاتكمون بتعام بزحات حاتيتكمنا نحنا ون حاتيتنا نيرناينا نزم الكوتهم أكل لا علوت نزخونو لا علواي سلطان زلوهم حصر زبالة ملسن نوح زبالة ملسن هو من اللو سنا وخاتم كنا مسئينا خم زوالناكم جن لا يقبروا سمعته هزبخ سمع اللو نمنتاي عبي أحمد انت ايجير نير هزن آمنت اتو متقواس بمسبالة صار درون وقعم كورود يوم تندرونات بسماين تخادان تلوان لا تملالسا ريبورت يقبرن نمبر عبدقرا يكوز بمعال تخل تسلسة درون بو ينزل الآخر سؤالين مسيان سليلان درون فوتوغرافات سئلان يملسا جنزو تسكوس صار درون جن يلن ازي مسكون عام تايلهم انتهي كتولي اخم لكم نيرا زي انت جمران تلو ذا فيديو نزيد يكتب لكم لكم نيرا يكونن نسو هزن تايو تاز اورو درون نهادية يلاندية ويس زي سرح دي خوين وم قلمله فتر بيلم 4 كيلو صحيفهم بني راديوان حسين صحيفه بيلم كعم تايلم هيوم وم تم كراكور تنتغارو مالتي نبانداتات تغرايسي تبليع دلالاتات 300 مليون زوص صرر درون عديغم امسي امس زي سرح جام زي يغبر كوينو امبيلوم نمنتا امكم زيزولو زلو نمتا نايمانكم امين ملي مسلكم اي امانلو نفلط يوم تايم زغور زلو دا موزي بلي كوينس كار ايه كان دا زي بلي انت كوينس يلو كتكسو يوم كتكسو يوم نور يوم بقى وعينا نودكا انت حسوت زيوم بقى افهم نتحزم كبل يوم تعال ليهم بقى شوكولاتي يوم تغارو هاصيصم هصصيلم بقى وديم كرينا يوم زي تبتين نيرو بتقرأي أنفتك تم سوخ زلو وسيان زقبر سيان إنه ينقر تركم زيك تايفت يرلم زعزو وجبط ومسانو عم هزن أو بسانجا سيدو من مغلا است أو بسانجو خيد كسل اللي كان تايم زولو زلو تاي غورلو أزرار بو مسترا يوم غرا دخو غرون الكايوم انتاي زخوانا نقر كو خو خايوم إلم
recording device نقرص يوعلو أمانني نقرصو أف جاسوسات يوم ني وتادريو أوباسانجو بعلو أنتم مسو زنورون وتادراتيو ناي حفرة أفريقيا ميخون ناي نيجيريا ناي دي دي آر زقبر مزيم زنورو تيتفتش يوم آتيو هذي تزرب كله نقرصو يوم وعلو زي ندحر نقدم زبلا يكونن hopefully تم بتقراي زنو مرة حول يفلطوا يوم يطرطروا يوم إلنا نأمن GPS تعاطيهم يوم مثلا ما بي كم زاتو كله في اللتيو جنكا كاب تقراي من نجار توها ونجار يلن زي تجر نجرناكم عم مش تقيح مسمر زتبحالا بزرزر نجرناكم هنا تعين تأين أنا عم مش زرزر يعتون جن نخز دخاخركم مالتي تنحم مش كاب تقراي زتوها معراب تقراي الكيكا تمازابلتنا يملسو حدا عطقاته أوزنو بملؤهم تكززب قال ملز بحالهم يخون نتهم أوز شفشفو هزبنا وصيهم يباررو عطقاته عفار زلو سلمت زلو معراب تقراي زلو بفيدرال منجست تحقوس زلو تطو يبال نساتهم ون عطقام يفتحون ناب تقراي أي سددو زي كالايو سالساي نايتي بي إلي فافلوت كوهاول لو تملسو لكم TPLF نبر ناول الزارب نحركوين مسمن كزات أي مسيج النهاو TPLF كو يوزيز النهاو بزي TPLF كل تسمع عند حرقيركات حدا نحرت في إخايو وسمم عزب بحال نقردن هيو زي سالس أيو رابعاي باجت تقرايك من لسك سدد اللو تيو عالكان تي حدركا حمشا أيو نايتي بيا سراويد درونات نقلمل الناس دده حزبنا يربي شلو تطو كبل اللو زيك أيه مسمري لزعم مطو ناي تقراي منجستي أسمعناكم منها عيس ربي لإذن أقرأكم زلو خازي أبي أحمد سلست عبيت زبلن ركب مس إيرترايا رتصمدو مس فانو مس سودان زقبر زلو ركبات تطوي بال نسخاتكم كل ليكم مس وصع عدخ تترخوا يتخولون خالاي أرمي 7 أو سودان كيدي واقع اللو زيك تطو كبل اللو أبا ناي حد ناي سودان وقع سراويت سريدكم تواقع لكم مناسي تقرأي وهيدهم يواقعوا خمز اللو فليتنا عينا وينسي واقع اللي مستعد خوينو سالساي DDR عدقو يفتح سراويت تقرأي إلو حاتيتو سديدو نيريو ياوغن نتغيح مسمر سلس تغيح مسمر زولن ساتم كعم حمش تغيح مسمر غيرهم زين تجبره بسروني نغتصلن توهيل تسريديو أزغل لي هذي دا أنا من تايدا أيومو عدك دي زي اللي قوينو نهده أيو نبع لخاو تتراتر نيا ولا تنغيرنا انت نفولت النغر ولا انت هالوون تتراتر نيا تايدا أي زقبر زل قال ملن زبل بزوح ندحر سفتايا زم سايكولوجيست انتايب لي مثلكم حانت حاسوت عبي حاسوت ندحر حسيو عادة سب حساو ندحر قوينو دقيمو انت حسيو انكوان نتم زسمعو نبعلوون حق قوين يسمعو يبلو هذي زي قد يبلو من زي قد خوينا ميم زي من اسيد بحال ليلن يو سراويت ديلن يو عدك ديم زي بلوم خوينا من تا ايوم قال ملا تولو ولا تحان ثم دقفت زخونكم ون بزوح سلا حاتتكم مناوا تايز نقر ديستي كان حتى ديلنا حاتتنا هنا حاتصيرن نوح زبالن ملس يميو من هذا اللو بتحاتصارية نقرأكم هذي حاتصارك نقرأكم يعني من تاي حسار بلنات فيديو سلون نمسو مالتي بارك سمعتي اتو حتصير نقرأكم هذه عبي أحمد هذا الزدوليو زخرمت زي أنتي أتوت وقع ندحر قبر كوينو يا وقع خلى عليلو أمين الليو وقع حفظ العالم إن مربتنا خمن ملس نحنا ون بزحنا تزارونا لنا أنا أي غرن ون أي غرن بسلام لغي قنت وصيب معنم وقع زدل سبيلن حانت تيتون كنت كوس زدلي سراوي تقرايم يلن مرحت تقرايم يلن معنم نحنا ترحب من قد خوينا ما يصنعوا أو جزء حانت تصنع حكوا قد تسرح غاي مربخا لسان حكا خلف انت اللي أو خوين زنبح الحر كوينو 4 أجر ميها اللو خلت أجر زلوا خلفي قلت أجر زلوا خلف دل النحاد سب على تأيو أو جزء حاتي وحنا لسان حكا عند كوينو أو كلو إيو وسائل كهات بارة صحافكم اللي سلذ نوركم يسلذي ده تصنع حكوا تقش دمه تبارة
كيلو ساعته له يوصل أنت يلقون تقشتو ما مالتي تفتوت حنيقو يوصل إذا يقري إن أنت هيدا أيو أتكلم لني أتكي مليء سمعته هتصير ملسي إحنا نقولكم عديكم وديهم خلي عددي هبوهم خاب سبت لك يوم وديهم من أيل لنا هذه لتاريخ ده حركة صحفيه تاريخ صحفيه كله كوسيو حتى نقدر تحب أيلن جنك أب تجري هذه منم حسرات زبحال نجاري يلن حسراتنا يخلط رحيو حسراتنا يكرش تورقت كرشنا يتبيع يلن حسرات مدحاني تلو أصوار جن منم حسرات زبحال نجاري يلن من إسي قدس هنا بمن متأمرين خيدين يلوب كابو خلنا لعلي من إسي نيو جنك مسرع خي يقول زبحال تلو تزيو لكم توق إن هلو ጦርነት ይሞ ሰቢብ በልዒ አካል ይቆስልዩ አካል ይውድልዩ ድንገት እንተኾነ ተዘጋጂ ኻመጽናህ እዩ ኣብ እስራኤልም ዓድ ህዝን ድሕርከይድኩም 18 ዓመት እንተመልእዎ ማንም ጓል ተነስተይትም ይኹን ወዲ ተባዕታይ ናብ ሚሊተሪ ካምፕ ይዛቱ ኣብ ኤርትራም ከምኡ ይመስለኒ ግን ርግፀኛ ይኮንኩን ኣብ ኤርትራ ዘሎ ሰዓት صحافله ኣብ እስራኤል ግን ከምኡ ዝግበር ካውኸ ይስልጥን ከይዱ ዋጋ እዩ ማለት ኣይኮነን ሰልጢኑ ናይ ሚሊተሪ ትሬኒንግ ወዲኡ ይምለስ ካውኸ አፍ ዝድለ ግዜ ንዓይ በሃል ንዓሰልጥን ንዓኸም ዝግበር ገለመለ ዝበሃል ነገር የለን ማለት እዩ ቀጥታ ድሉ ዝኾነ መንእሰይ እንሄ ማለት እዩ ንባዕሉ እውን ይጠቕሞ እዩ ሓደ እንድሕር ሰልጢኑ ወፂኡ ትምህርቲ ብነፃ ንኽረክብ ሕክምና ንኽረክብ ብዙሕ ነገር ብዙሕ ጥቕማ ጥቕሚ ኣለዎ እዩ ንዓደይ ክዋጋእ ዝግጁ እዩ ዝኒሆ ዕድሚኡ ክሻዕ ላዕሊ ዝበፅሕ ኩሉ ሻዕ ድሉ እዩ ንዑ ክንዲ ተኣኽሉ እንትበሃል ትፅውዑ እንተለው እንድሕር ውግእ ተልዒሉ ወዲያው ይኸዱ ካውኸ መስልጣነ የድልየካን ኣፅዋር ጥራሕ ኢኻ ትቦ ስለዚ ከምኡ ክኸውን ስለ ዘለዎ መንእሰይ ክዳሎ ኣለዎ ፀላእ ኸቢኡና እዩ ዝኒሆ እምበር ምንም ኣብ ትግራይ ዝሕፅረት ዝበሃል ነገር የለን እቲ ዋና ግን ህዚ እቲ ዋና ዓብይቲ ዝዓበየ ምኽንያት ግን ዓብይ ኣሕመድ ኣብ ዝደለየና ህዚ ክንዋጋእ ኣብ ዝደለየና ኣይንዋጋእን ጠጠው ክነብል ኣብ ዝደለየና ጠጠው ይነብልን ኣፍታ ዝመረፅናያ ሰዓት ኣፍታ ዝመረፅናያ ቦታ ኢና ንጅምራ ኣፍታ ዝመረፅናያ ኣፍታ ትምችወና ግዜ ኢና ንጅምሮ ዓብይ ኣሕመድ ክንጅምሮ ዝደሊ ዘሎ ንምንታይ ከም ምዃኑ ህዚ ንፈልጦ ኢና ዓብይ ኣሕመድ ዝተኣማመነለን ድሮናት እየን ድሮን ከዓመ ደመና እንተሃልዩ ማይ እንተሃልዩ ኣይሰርሐለን ሞና ዓብይ ኣሕመድ ንኽምችዎ ኢልና ድና ህዚ ንባዕልትና ጉድኣት ክነብዝሕ እዚኦም ዝብሉና ዘለዉ ስለዚ ኣብ ትግራይ ተዓብይ ምኽንያት ኣብ ባዕልቶም ኣብ ዝወሰኑሉ መዓልቲ ፅባሕ ክኸውን ይኽእል ድሕሪ ፅባሕ ክኸውን ይኽእል ድሕሪ 10 መዓልቲ ክኸውን ይኽእል ሆፕፉሊ ኣብ ቀረባ ግን ዘይቀር እዩ ተማዛበልትና ክምለሱ እዮም ዘይቀር እዩ እዚ ትኩስ መልሲ ተረኸብናዮ ኢና ናባኻትኩም ነብሎ ዘለና ሰማዕተ እዚ ግን ሰብ ንኽሰምዖ ኮነ ኢሎም እዚ ተባላሽይዎም እዩ ዝተባላሸወ ፀረ ድሮን እዮም ዓዲጎም መናእሰይ ይወፁ እዮም ዘለው ከምዚ ይኮነ ተገፈፈ ተሓፈሰ እዚ ኩሉ ይኮነ ኢልካ ካብ 4 ኪሎ ዝፅሓፍ እናረአኹም ኣይትጨነቑ ናፍቶም ፀላእቲ ናፍቶም ባንዳታት እናኸድኩም ኣይትርአዩ ካልኦት ናይ ትግራይ ህዝቢ ዝድግፍ ናይ ትግራይ ህዝቢ ተስፋ ዝህብ ሓቂ ዘቐርብ ሚድያ እዮም ትብልዎም እንተልዮም ናብኣቶም ከይድኩም ረአዩ የግድ ማይክሮፎን ሚድያ ረአዩ ኣይኮንና ንብለኩም ዘለና ናፍቶም ፀላእቲ ግን ናፍቶም ባንዳታት ናፍቶም ብልፅግና ዝዓስፎም ከይድኩም ግን ርእስኹም ኣይትሕመሙ ኣይትባሳጨው ሓደ ቻናል ንዓርሰይ እውን ማለት እዩ ኣብ ሚድያ ስለ ዝኾንና ኩሉ ናይ ፈታውና ፀላእ እንዲኻ ሞኒተር ትገብሮ ከቢድ ዝገብሮ ናይ ሚድያ ስራሕ ጽልካ ፍጥረ ቢልካ ተምጾ ነገር ኣይኮነን ሚድያ ሞኒተር ትገብር እንታይ በለ ዝ ሚድያ ዚ ከንታይ በለ እንታይ ዝወፀሎ እንታይ ሓድሽ ነገር ኣሎ ኢልካ ትርኢ ካብ ዓመቸክ ትገብሮ खाली እውን ደዚ ተኣማነት ትብሎ ቁርተይ እውን ንስኸውጽይዎ ደሎ ገለ ትብል ግን ሓደ ብጣዕሚ ናይ ትግራይ ሕማቕ ነገር እናተዛረበ ሰሚዐ ወዲያው እውነት ዝብለኩም ወዲያው በቃ ብሎክ ገይረዩ ካብዚ ዝርከብ ሓበሬታ ብስሩ እውን ዝጠቅም ነገር ኣይኮነን ኢለት ማለት ስለዚ ናብ ዘይኸውን ከይድኩም ይትረዩ ኣብ ትግራይ ሲ ዘየለ ነገር የለን ካብ እዮም ረኺቦምዎ ካብ ፈጣሪ ክኸውን ይኽእል
ካብ ጎረቤት ዓዲ ክኸውን ይኽእል በዓልቲ ትግራይ ዓዲጋት እንታይ ደስ ኢና እያ ትግራይ እኒአዋ እኮ ትግራይ ወርቂ እኮ እያ ስዑል ወርቂ እንትበሃል እንተሎ ስዑል ተረት ነበረያ ነበረ ኣይኮነን መሊኡ ንብረት እኒኦ ሓፃውን እኒኦ ውሽጢ መሬታ ኩሉ ሃፍቲ እዩ ልዕሊ መሬታ እውን ታሪኻዊ ዝኾኑ ብዙሓት ቦታታት እነው ምንም ነገር ተርእዮም ዘይፈልጡ ንቱሪስት ዝኽፈቱ ሃፍታም እያ ነዳዲ እውን እንታይ ኣለዋ ይቐርን ኢለ እየ ዝጥርጥር እዚ እናበልኩ ሰማዕተይ ንህዘብ እዚ ኣህለን ንኽሻዕ ዝቕፅል ግዜ ሰላም